السلام عليكم خويا حميد، لاباس خويا؟ السلام ورحمة الله. من سوق بودواو، 8 نوفمبر 2024. اهلا وسهلا، كل جمعه ان شاء الله خصوا المقنين، مرحبا لهنا ارواحوا. الله يحفظك خويا، مقنين كاين يا؟ كاين كاين كاين. بارك الله فيك، بقوة كاع، مرحبا. يعطيك الصحة اخو. مركب. راهي 7 تاع الصباح، رانا 8 نوفمبر 2024، الرط الرط والسوفاج. البارفان، الفمالة البارفان والمال هاولي، الفمالة غير اللي فيه البارفان المروكية. الفمالة هادية. الفمالة خويا سيدي علي، الفمالة الشارفة البارفان. المقنين المهاجر تاع الكيلو هذا. تيوا الخردة. الشارف اللي مشى حفيان في الغابة à pied. الله يبارك حبيبي. دوك نشوفوا السلعة هادو. مرحبا بكم في بودواو. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. بودواو اليوم 8 نوفمبر 2024. مرحبا بكم في سوق طيور الزين. اليوم صحاب المقنين باش حيعجبهم الحال، والطيور الاخرى بالبركة. ديروا لنا abonner و j'aime وبارطاجيو. السلام عليكم. مقنين تاع العام طالع jeune، الله يبارك. ملقمتو ولا خليتو هكذا؟ ملقم على الحي كاع. الله يبارك. الشاري يقدر يسمع او يقصر؟ يقصر. الله يبارك. numéro التليفون اخي؟ 05 05 05 53 01 25 99. مكان بودواو، مرحبا بكم. مهتم الطاس. السلام عليكم. الله يبارك. les femelles تاع كاجا وتاع العام. الله يبارك. شحال طال فيهم؟ فيهم 1100. ماشي مباقيين باق، هادو كاع تاع كاجا. طال فيهم 1100 الحبة. هادي كبيرة فيهم، ماشي خادمة قبلهم ولا؟ تاع العام. خوتهم. هادي كبيرة عليهم برك. numéro التليفون كاين؟ numéro 771 0771 47 47 71 71 72. مكان حنطايا. مرحبا بك. مهتم الطاس. الصباح الخير خويا حكيم. كوبلا تاع المقنين، هذا ال mâle وهذه ال femelle. خادمين عندك ولا؟ الله يبارك ما شاء الله. شحال عندهم؟ عامين. عامين ما شاء الله. هذا عامهم الثاني ولا مخدمو في الثالث؟ الله يبارك. السومه شحال راهي؟ عطاو 23000 دينار جزائري. الله يبارك. رقم الهاتف كما العادة 06 62 34 07 07. وفاريك مرحبا بكم. مهتم الطاس. لا ولا قوة إلا بالله. وهذا المال. بسم الله. شحال راهو عندهم نهار كمال؟ السبت وعندي في الدار. شحال راهو كمال؟ نعم. شحال راهو؟ مليون مليون. femelle 700 وال mâle مليون. عندهم نهار السبت وما عندي في الدار. وتما عندهم واحد الشهر نصوفي زاوش، ربي يبارك. زاوش صحيح. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. زاوش صحيح ربي يبارك. النبي. كما l'ancien numéro. كما رقم الهاتف 07 07 71 71 74 74 85 85 16 16. كاليتوس الحراش. مرحبا بك. مرحبا بكم. بسم الله ولا قوة الا بالله. السلام عليكم. مقنين الزين عنده 3 سنين، راهو يفيني في السقاط. Oxydation كان تاعك هذا، oxydation في رجليه مازالها، هاي هاي دار. هو يغني، شاري يسمع. بدا يغني يعني. شاري يسمع repassage. ايه، دوك هكذا كيما. او repassé. Numéro téléphone عنده؟ 055. 055. 94. 94. 62. 62. 01. 01. المكان؟ المكان أخضرية. اخضريه. مرحبا بكم، مهتم بالطاس، بارك الله فيك. خدمة هذيك. هاي بارك. خدمة خدمة عمي فيها. فما لا 2000. كاجا كاجا. 2023. عندي. الله يبارك، ما شاء الله. وسموك في هذه؟ مازال صونا سدالي هذا نخمم. الله يبارك. شي واحد. هذا طلبنا من يوم بالجمعة اللي فاتت. Numéro التليفون عندها؟ 06 66. 06 66. 61. 61. 18. 96. 96. مكان رويبة. مرحبا بكم، مهتم الطاس، فما 2023. شحال داير لها؟ 2 ملايين. خدمة زدالي. ما شاء الله. سيرة جديدة هذه. سلعة toute neuve كما قالوا له. اه، toute neuve، دقيقة برك صافي. انا قاعد منين. شوفوا في الكاشا كي يسطاليه خير هكذا دحها. خويا انا داير وعندي marge. دحها المقنين 1100. المقنين والشون. Ça va بدر الدين، لاباس؟ حطا وسد مع الصباح، مرحبا بكم جميعا. لاباس بدرو؟ لاباس، راكم ملاح؟ انا مع المقنين. مزيان، اللي يجي تلونا في les commentaires parce que. الله يحفظك يا. نعمر يا. ديروا ديروا في خلاص، ديروا في الكارت. 05 51 15. 66. 66. 69. 69. اتصل بالحصة. اتصل بالحصة. دحها المقنين. السلام عليكم. في السوق يدور يجيب اخبار عصفور. لاباس خالتي؟ الله يحفظك. فما شحال ساوموك اليوم حبيبي؟ عطاو 900، وفي اللي خادمه هذيك اللي من هيك عطاو 1100. ما شاء الله، الله يبارك. المهم كاين femelle، حنا هذا échantillon. صحيح. السلعة كاين خاوتي، براقه ساك، ما شاء الله. Numéro téléphone؟ لا، شحال numéro تاع خويا؟ 05 51. 05 51. 20. 20، نعم. 20 0 20 0 9. 20 0 9. 12. 12. مرحبا بكم. واش من جهة خويا؟ بني عمران ولا في بودواو كل جمعه. مرحبا بكم، السلعة كاينه. السلام عليكم. وعليكم السلام. Femelle كاع تاع كاجا؟ تاع كاع سجنة. تاع سجنة 23 يا؟ 24. اه، 24، الزرقاء الحمراء، خلاص بداو يتلفوا. اه oui. الله يبارك، ما شاء الله. شحال راهو يقول؟ انا قلت 800. 800، 800 الحبه. اه، liquidé. Femelle تاع سجنة 2024. 24. Numéro téléphone عندهم؟ عندهم. شحال numéro تاع خويا؟ 05. 05. 54. 54. 57. 57. 59. 59. 31. 31. مرحبا بكم. وين؟ برج كيفان. برج كيفان. برجو. ولا في بودوا كل جمعة. بارك الله فيك خويا. الله يسلمك. اش نقول لك؟ الله يبارك. تاع العام هذا ولا شحال عنده؟ عنده 3 سنين خويا عزيز. سنين. اه، هذا تاع حسين الكينو. إيه، انت اشو اللي حكمت الكينو؟ حكمت الكينو. مقبلك درت ديك النهار، مقبل درت هربت لي. الله يبارك، ما كان شباب، ما شاء الله. Numéro téléphone عنده؟ لا لا خويا، تباع هذا. تباع. بارك الله. الله يسلمك خويا عزيز. الله يبارك. Femelle 5.5 جملة، 600 بالحبة. جمهور، رخيصة ولا غالية؟ L'équipe رخيصة ولا غالية؟ خونا رخيصة ولا غالية؟ لا فايتاش معنا، فايتاش معنا. رخيصة ولا غالية؟ هادو 5.5 جملة، 600 جملة، غالية قولوا غالية، رخيصة قولوا رخيصة. على خاطر في les commentaires تسمع غير غالي ومقاطعه. لا، لا، ما تجي للسوق تنخلع يا اخي، واحد اخرى كاع تسمى اللي راهم يدخل للسوق ماهوش ي commenter. الله يبارك، عطينا numéro téléphone. 06. مادام الشعب يشري، 06. 98. 8. 98. 98 12. 10. 10. 17. 17. بوفاريك عبد الوهاب. مرحبا بكم عند عبد الوهاب في بوفاريك، تشري المقنين وتاكل زلابيه. بارك الله فيك. فيك بارك. السلام عليكم، صباح الخير. شحال هذا؟ numéro كاين بالقاسم؟ رقم الهاتف كاين؟ femelle زيد كاجا ماشي مباقية. femelle تاع كاجا ماشي مباقية، شحال في عمرها هادية؟ تاع العام؟ 6 شهور هذه تاع العام. 7 شهور، 7 شهور إلا سقاط سقاط هذا تاع 7 شهور 8 شهور. الله يبارك. المهم راهي ما فيهاش الغيط. عندك femelle ات برك اليوم؟ كاين femelle ات وكاين les mâles، عندي سلعه في الدار. خلاص مهتم يتصل. عندي sport سلعه شابه كاع. يا ودي لي حد يتخصو حاجة وري له في الواتساب، وري له في الاخر، المهم présenter السلعه. خلوي عنده عامين هذا. خلوي عنده عامين، الله يبارك. كاين حبه مباقيه تاع العام الشابه. قنين تاع العام 2024، ما شاء الله، الله يبارك. شو ملقم هذا ولا طالع؟ شريته هذا وشريته. مش شريت عاود. الله يبارك. بارك فيك. خلاص عطينا numéro téléphone تاعك. 0792. وليت خصو حاجة، كاين femelle ات، كاين les mâles. femelle مباقي، كاين السلعة. عنده غير les مصوفي les مباقي. femelle ات مباقيين، femelle ات شابين. خادمين. كاين اللي خادمين عندي. مرحبا بكم. numéro 07 92. 92. 04. 04. 36. 36. 49. 49. مرحبا بكم، المكان سيدي موسى. مهتم يتصل. بارك الله فيك خو. السلام عليكم. سلام. سويفج. السوفاج خويا. السوفاج راهو في بودواو اليوم. السومه douze. 12000 دينار جزائري بالسومه. السومه سلام الله. الله يبارك. femelle عندي هادو 1100، عندي femelle هاي. femelle 800 ثاني. لا قديمة ماشي. غادي بقداهم. هذوك يخدمهم دايما. خلاص محفور يا صاحبي. هذاك mâle هذاك هاي femelle. هذاك. الله يبارك. Numéro téléphone الا حبيت. عندي غير في السوق يعني. بيع في السوق. في السوق. ربي يجيب السوق. ان شاء الله. بارك الله فيك. انت ماشي هاوي، انت professionnel. الله ينورك. ما شاء الله. مال فيفي يا. مال غورجا. Les ongles mâle. الله يبارك. Les ongles راهم يشوف او يبان. وعندك ال femelle غورجا تاني. ما شاء الله. يعني في بليه شوية. عباك واش بيها؟ لا ما على بالي. الله يبارك. بارك فيك. واش ساوموك؟ ما ساوموش. ما ساوموكش فيهم. الله يبارك ما شاء الله. عطينا numéro téléphone تاعك. 093. شفتوها هكذا 0 7 93. 07 93. 02. 02. 60. 60. 93. 93. مرحبا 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 باي واحد خويا. كاين couple في الكورجا، مرحبا بكم. واش من جهة؟ Les ongles ما في les ongles. واش من جهة؟ شفه. شفه بليده، مرحبا بكم، بارك الله فيك. فيك بركة صح تشكر. الله يبارك. Femelle قلت لي كاع تاع سجنه ولا تاع كاجا؟ تاع كاجا تاع العام. تاع كاجا تاع العام 2024. هاي كبان الباكا déjà في وحده. المهم كاع راهم باقيين، انا يعني شفتهم. الله يبارك. واش راك داير لهم؟ 1200 حبه. 1200 الحبة، 12000 دينار جزائري. الله يبارك ما شاء الله. هاي ليك femelle تاع الكاشا. Numéro téléphone لا؟ كاين. شحال numéro خاوتي؟ 0541. 0541. 59. 59. 93. 93. 62. 62. مرحبا بكم في بودواو toujours. بارك الله فيك. غاية بودواو. غاية بودواو، بارك الله فيك. مرزاق جاب لنا الخلوي، خلويه. شحال راهي خلويه؟ شحال راهي خلويه؟ Femelle عندها شهرين 750,000. عند حما عند وال mâle هنا mâle 12,000 دينار جزائري. خلوي كلش خلوي، كلش خلوي خلوي. المهم sauva ما sauva ش هذيك شغلو. برزاق numéro lancé 045 09 84 45. المكان رغاية ولا في بودواو. مرحبا بكم مهتمي الطاس. الله ينور. مقنينة طالعة في ال volière هكذا حكيت. Jeune مربيه jeune. مربيه jeune طالعة في ال volière. الخير يا اخي. الله يبارك. كاين هاي ليك السومة. شحال السومة راهي؟ هاي مليون عندها 5 شهور طالعه jeune. الله يبارك عندها 5 شهور طالعة jeune. هذا mâle طالع في وسطهم. هذا mâle طلع معاهم. مش على اساس femelle من الاول. لا mâle هذا كان واحد حبه بعنا السمانه اللي فاتت. الله يبارك. Numéro téléphone كاين؟ كاين. Numéro تاع خويا 0558 60 80 30. بودواو toujours الأربعة. مرحبا بكم مهتمي التواصل. بارك الله فيك. السلام عليكم. المقنين الزين شحال عنده ال vieux هذا؟ عامو ثالث. الله يبارك. وال femelle هذه؟ ال femelle تاع العام اللي فات طالعه jeune. ال femelle تاع العام اللي فات طالعه jeune. واش ساوموك؟ عطاوني 1,050,000 femelle. عطاوك 1,050,000 في ال femelle. وال mâle؟ Vieux عطاوني 18. مسموع؟ مسموع سامعوا السيد. سامعوا السيد عطاوك 18. اللي طالك سمع؟ سمعوا. سمعوا لهنا. الله يبارك ما شاء الله. Numéro téléphone كاين؟ لا كاين. عطينا رقم تاع خويا. 06 58 25 43 67. راكم تشوفوا بعينيكم المقنين والمقنينه طريقان. واش من جهة راه خويا؟ راس الواد برج. راس الواد البرج. مرحبا بكم مهتم يتصل. الله يبارك. Femelle كاع عندك 650 عادل. دوك نشوفوا ال mâle. Femelle 650. روح نشوفوا ال mâle عادل. 1100. ال mâle 11,000 دينار جزائري. الله يبارك. عندنا رقم الهاتف تاعك؟ 07 07 76 20 25 52. برج البحري ولا في بودواو كل جمعة. مرحبا بكم مهتمي الطاس. السلام عليكم صباح الخير. زوج femelles تاع وحده تاع cage وحده تاع سجنه 2024 في زوج. وحده مباقيه وحده ماشي مباقيه. وحده مباقيه سجنه ماشي مباقيه تاع ال cage مباقيه. حقورتي يا جارتي. شحال ال numéro شحال عطاوك فيهم؟ ما ساومونيش. مازال ما ساوموكش. شحال ال numéro تاعهم؟ 0561 0561 31 31 0507 0507. مرحبا بكم صدق المصداقية. cage وسجنه بالوثيقه. كاشيرني كاشيت لك كاشي. بارك الله فيك. صح. Your number please. السلام عليكم. الانثى شحال راهي الانثى تاع المقنين اليوم؟ 650 ولا 600. هذه هنا 600,000 وهذه 650. الله يبارك. Numéro téléphone كاين فوق؟ لونسينا ال numéro 07 72 90 50 26 26 88. 88. واش من جهة راه خويا؟ شعيبيه بيرتوتا. شعيبيه بيرتوتا. مرحبا بكم مهتمي الطاس. بارك الله فيكم. الله يبارك. السلام عليكم. Femelle طالعه عندك هذه؟ مانيش نشوف مليح. مازال ما فيناش مليح. Mâle واش من عام هذا؟ تاع السنة. تاع السنة. الله يبارك. طالع jeune. الله يبارك ما شاء الله. شحال ساوموك فيه هذا؟ ما ساومونيش. مازال ما ساوموكش. ملقم ولا على هكذاك؟ Numéro téléphone عنده؟ ما عندوش. يتصل بالسوق. بارك الله فيكم. femelle ات طالعين في السجنه. كاين وحده مباكيه هاي ليك 2024. طيب شحال يقول؟ مليون femelle. الله يبارك. راك حافظ numéro تاعو ولا ما عندكش؟ عندي. شحال ال numéro؟ 05 05 49 49 60 44 13 الحراش. حراش مهتم يتصل. femelle لي منا وال mâle لي منا. كوبلا مقنعين باينين، كوبلا مقنعين خادمين كيف كيف. الله يبارك. شحال ساوموك؟ عطوني 34. عطاوك 34. numéro التليفون كاين؟ 0552 05 52 82 82 90 90 71. 71. حراش. حراش مرحبا بكم، بارك الله فيك. شحال قلت لي عمرو؟ عنده 3 سنين. 3 سنين. الله يبارك. في زوج راهم من البيع مقاننية. الله يبارك. واش ساوموكم؟ ربي الاحمر عطانا 32. اما هذا اللي à gauche à droite واللي à gauche numéro التليفون تاعك؟ 06 06 3 6 شحال؟ 56 65 89 60. شنو جهة اخويا؟ حراش. بارك الله فيك. وهذا شحال ال numéro تاعو؟ 045 46 09 75. واش جهة اخويا؟ حميز مرحبا بكم، بارك الله فيكم. شحال هي femelle؟ شحال؟ 700,000 femelle. الله يبارك. وانت واش عندك لهنا؟ نسرباولو بطاطا. واش عندك لهنا نتايا؟ هذاك السوق بودواو اليوم. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. مرحبا بكم. ديروا لنا abonner، j'aime، بارطاجيونا la chaîne، خلوها تطلع. مرحبا بكم كل جمعة في سوق طيور الزين.